أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. ما شاء الله. أحسنت. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله. جميل. بارك الله فيك. الله الله. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين
ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. زندباد كاس. جاوب. سبحان الله يا عيسى. الله. بارك الله فيك. نعم جميل جميل. بارك الله فيك. أنت يا أستاذ. ما شاء الله. ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الله. جميل ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا ما شاء الله. جميل جميل. وكواعب الله. وكأسا دهاقا الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الله. جميل. بارك الله فيك. الله يبارك. الله يبارك. ما شاء الله. اللهم زد فزد. أحسن وأجمل.
الله أكبر. الله. جميل جميل. بارك الله فيك. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الله. يوم يقول والملائكة صفا الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. الله. من ربك عطاء حسابا. الله. أحسن. جميل. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن الله. أحسن. لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض
الله ما شاء الله يتكلمون إلا من أذن الرحمن وقال صوابا. الله الله سيدي ابي كامل هذا الله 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 ما شاء الله تكايدي ما شاء الله ما شاء الله مو كنا سيدي ابي ما شاء الله حلوة ما شاء الله ما شاء الله ذلك اليوم الحق فمن شاء دخل إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله جميل الله أكبر. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله أكبر. الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 والليل إذا سجى الله ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. جميل. بارك الله في عمرك وعلمك وصوتك وشبابك. ما شاء الله ما شاء الله. احسنت فادي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. الله